هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق والبارئ والمصور والغفار والقهار والوهاب والرزاق والفتاح، العليم والقابض والباسط والحافظ والرافع والمعز والمذل والسميع والبصير، الحكم والعدل واللطيف والخبير والحليم والعظيم والغفور والشكور والعلي والكبير، الحفيظ والمقيت والحسيب والجليل والكريم والرقيب والمجيب والواسع والحكيم والودود والمجيد، الباعث والشهيد والحق والوكيل والقوي والمتين والولي والحميد، المحصي والمبدي والمعيد والمحيي والمميت، الحي والقيوم والواجد والماجد والواحد والأحد، الصمد والقادر والمقتدر والمقدم والمؤخر والأول والآخر والظاهر والباطن والوالي، المتعال والبر والتواب والمنتقم والعفو والرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط والجامع والغني والمغني والمانع والضار، النافع النور، الهادي البديع والباقي والوارث والرشيد الصبور جل جلاله.